هذا شلون ويا هذا؟ هذا انا دواء انا اعلمه. تعال اخوي ابو عباس، تعال يا معود، عوفه يا معود ابو عباس. السلام عليكم. هلا ابو عباس اخوي، شلون صحتك؟ والله مشتاقي لك. عيوني ابو علوكه، فدوى لقلبك، والله اني الاشوق يا اخوي. شلونك؟ شلون وضعك؟ شو تسوي ما تسوي؟ والله الحمد لله دارج يا اخوي ابو عباس. السلام عليكم. عليكم السلام. يابا بس طني ال key card. اي يابا، اي تدلل، هاك يا هاكو بيت. ماشي يابا، عود خابر على مود الجهاز. شنو اخوي؟ تريد تاخذ جهاز لك؟ لا والله يا ابو عباس، هذا صار له يومين مقرع راسي يريد جهاز ودزيته على هذا ابو ال key card. شنو السالفة؟ يا معود والله هذول ترى ياخذون زايد ويحملون، اني اللي ادري بيه يا اخوي، مو هاي فقريات. والله يا اخوي ابو عباس، هاي بين فترة وفترة يروح يبدل موبايله وانطيه انا ال key card، لان يقول لي اريد ابدل موبايلي وموديل جديد نزل، وتعرف التعلق بعد وسوالفه. يلا شو تسوي لهم؟ ما تقول لي هذول الشباب هالوقت والله موتونا، نفس حالة ابني، بس انا الحمد لله ابني سنة سنتين يظل بالجهاز وبعدين اجيب له، الحمد لله والشكر. اي شكو ماكو؟ والله الله يساعدك، هذا ال key card ابوي خابرك لو لا؟ اهلا وسهلا عيني. اول شيء هذا master card مو key card. على مود شنو ابوك يخابرني؟ بخصوص شنو؟ شنو بخصوص شنو؟ انا قلت له يتصل عليك واخذ موبايل بالقسط، اذا ما صدق خابره. تمام، اكيد راح اخابره. الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حجي شلونك؟ اهلا وسهلا عيوني، شلونك؟ اخبارك؟ الله يخليك. حجي عيني، ابنك علوك يمي. اي. وجايب ال master card مالتك ويريد موبايل. اي، هو قال لي هو اجى وقال اريد تليفون، وقلت له ما يخالف وليدي، روح خذ واحد على قد الحال. حجي تعرفت يا موبايل يريد؟ انا قدام احكي ترى. والله يابا ما اعرف بيه اني. حجي يريد iPhone 14 Pro Max وسعره بالقسط 22 ورقة ترى يسوي. يعني ايش قد بالعراقي فدوى لعينك؟ بالعراقي يطلع اليوم ورق 160، 3 ملايين ونص حجي. هواية والله عيوني، ما عندي ذيك الامكانية يا يابا احنا شو اتفقنا؟ مو قلت لك راح اشتري هذا الموبايل، شنو هواية؟ ابني هواية 3 ملايين ونص. يلا يلا. يلا يلا، هذا هو ابني، يلا خذهن، اخذ ال key card، يلا هذا هو. حجي عيني حبيبي. اي. تسمعني؟ اي اسمعك اي. راح يقطعون من راتبك، مو بعدين تجيني تقول ليش انقطع وتروح تشتكي علي. اي عيوني حجي، اي خلي ياخذهن حجي، هذا هو. انت التقاعدية مالتك ايش قد يا حجي؟ يابا بس انت شنو الموضوع؟ ها هي. خلي ياخذ ال key card، خلي ياخذ بهم موبايل، ها هي. يلا عيني حجي يلا. شو تسوي؟ شنو تسوي لاخويا؟ شنو سالفتك عمي؟ انت مو ذاك اليوم جيتني على مودين، انت مو ما عندك، هذا شلون ويا هذا؟ هذا انا دواء انا اعلمه. تعال اخوي ابو عباس، تعال يا معود، عوفه يا معود ابو عباس. شلون بالله هذا عصبي يا ابو عباس، هسه راح يكتله. لا حول ولا قوة الا بالله. بس مشينا على السريع ترى وراي روحه. حبيبي ماكو شيء على السريع، خلينا ننزل معلومات مال master card على الحاسبة وراها الله كريم. يلا ماشي، راح اشوف لي cover وانت شوي استعجلني. ذولا كفرات هناك شوفن. عندي بس جاب الجنسية مال والد ولا؟ ما عندي جنسية مال ولد، هاي جنسيتي، خلي بيها المعلومات اذا تصير. السلام عليكم. عليكم السلام. الله يساعدك اخوي. تفضل اخوي، ايش رايك؟ شكو عمو خبرتي. شكرا عمو. اخوي العزيز اعطيني ال master card، هذا دا يتصرف بكيفه، اني عمه. انت اخو علي مو؟ هم زين جيت. هاك عيني هاي ال master card، هم زين خلصتني من هذا، انا من البداية ما مرتاح له، اسلوبه ابدا مو حلو يا ابو، ولا عجبني. شنو هذا؟ شلون متحمل بالبيت ابو؟ ادري اخوي ادري، هذا اسلوبه ما حلو صاير، لا ويا ابوه ولا ويا العالم، خزانه والله خزانه، وامشي حسابك وياي، امشي يلا. هاك هاك روح اطلع. عمي حميد، رحم الله يا اخوي. والديك. ايش بيك يا عمو، خجلتني قدام العالم. انت صدق ما تستحي على نفسك، ولك انت ما تقول ابوك ما عنده؟ لك 22 ورقة تيجي تشتري موبايل، لك انت شنو؟ انت ما تقول لي انت شنو؟ ما تقلش بيك. امشي قدامي، قدامي بسيس. يابا صدق كذب داز عمو علي، انت مو طقت الماستر بيدك؟ لك ليش تصيح على ابوك؟ هذا بسيس. ايش بيك عمو، صدق كذب؟ لا اخويا لا، عوفه. لا، لازم يتربى اخوي. لك بابا، انتوا لا ما تظلون هيك وتعرف ابوك ما عنده فلوس، لك ليش هيك؟ ليش يا ابني؟ هسه انا مو هذا ابني عبوسي؟ لك هسه هيك دا يسوي بي اني كل سنتين عندنا يفكر له بجهاز، واني اللي اجيب له اياه بمرابه. لك بابا، لك شوية افكر بابوك، لك خطيه، لك ساعده بالمحل احسن مما تدور لي هيك سوالف. والله يا ابو عباس ما بقت نقطة دم بجسمي من وراء هذا الكلام وهذا الموقف اللي صار بيه، يعني مخزيني بالله الكريم بهاي تصرفاته. لك ابني، شو وقت تعقل؟ ايش وقت تخلي عقلك براسك؟ ايش وقت تعتمد على نفسك؟ هيك يا حسين؟ الا بلا اعصاب، الا تحرقون دمنا، واني وابوك هذا على غفلة ينجلط من وراك. لك بابا، بطل هاي سوالفك يا عيني، نسمى محل ابوك، صير بمكانه، ما تشوف ايش كبره صاير وتعبان. لا حول ولا قوة الا بالله، امشي البيت. ماشي عمو ماشي، حتى الجهاز ما اريده. ايش كبراتك تصير يا وليدي؟ شو وقت تعقل؟ والله ابو عباس مخزيني هذا بالله الكريم، متعبني، ماخذ كل حيلي. لا يا اخويا لا، لازم تكون حدي ويا جهالك، ما يصير هيك ماكليك وشاربيك. هذا اللي منطيك مجال، انت منطيهم مجال، منطيهم مجال زايد عن اللزوم. ما يصير كل مرة يجي خطيه هاك مدري شنو. عمي بطل، الزم هذا كيكارتك، انا رايح. الله وياك اخويا، الله وياك. هذا صوت الدلال مالتيله، شو ايش سوى بي؟ طلعت عينه علي، قام ياخذ ال key card ويروح. عاشت ايدك. وبعد كل ما هذا يطلع لسانه اخابر عليه اخوي ابو عباس، اخليه يتوي توي. الف رحمه على والديك. ايه حيل بيك.